حماس حركة مؤسسية لها قيادة محترمة، كل أبناء حماس كانوا في الجناح العسكري أو المدني منضبطون. الدليل اسألوا إسرائيل منذ عام 2003 وحماس صنعت اتفاقيات تهدئة عبر الوسيط المصري مرات عديدة منذ 11 عاما، والإسرائيليون يعلمون والوسيط المصري يعلم والإدارة الأمريكية تعلم، وإلا لما تدخل جون كيري هذه المرة. President Obama said it is irresponsible of Hamas to fire their rockets from civilian neighborhoods. That's what you're doing. Why do you do it when you know civilians are going to die? انظر إلى النتيجة. صواريخ حماس وصواريخ المقاومة في غزة كم قتلت من المدنيين الإسرائيليين؟ إسرائيل تعرف الأعداد. بينما كم قتلت إسرائيل من المدنيين الفلسطينيين؟ هي قتلت حتى هذه اللحظة 1700 شهيد، بينما نحن قتلنا باعتراف الإسرائيليين حتى الآن 63 جنديا. نحن نقتل جنود مقاتلين وهم يقتلون مدنيين فلسطينيين. Because you're firing your rockets from civilian neighborhoods. That's where you're firing your rockets from. Your rockets are fired, Israel says, indiscriminately to civilian areas, Tel Aviv, Jerusalem. President Obama says you're firing your rockets from civilian neighborhoods, and you know what that means, that you will have high civilian casualties. Critics are saying that the only reason that you're doing this is so that you get the international outpouring of international sympathy because of the high civilian casualties. أولا يؤسفني أن تتبنى الإدارة الأمريكية والرئيس أوباما الرواية الإسرائيلية الكاذبة، وحماس تضحي بنفسها من أجل شعبها ولا تحتمي بشعبها من أجل حماية جنودها. هذه روايات كاذبة، وحماس لا تطلب التعاطف الدولي عبر ضحاياها. حماس تريد أن تحقن الدم الفلسطيني، ولذلك حماس تطلب وقف العدوان. What are you prepared to do to get a ceasefire? Are you prepared to destroy your tunnels? Are you prepared to stop firing rockets at Israel? Are you prepared to accept the right of Israel as a state to exist? نحن مستعدون للهدنة كما قلت لك. نحن لا نتمنى الحرب، نحن نريد الحرب أن تقف اليوم. نحن لم نعتدي على أحد. نتنياهو هو الذي نقل الأحداث التي تصاعدت قبل شهر ونصف تقريبا منذ 12/6 في الضفة الغربية، نقلها إلى غزة. هو يتحمل المسؤولية. نحن مستعدون لوقف الحرب، نحن نريد وقف إطلاق النار، ولكن Are you ready to stop building rockets? Are you ready to stop firing rockets? سأجيبك. إذن هذه واحدة. الأمر الثاني، لماذا فقط يطلب من الشعب الفلسطيني أن ينزع سلاحه المتواضع البسيط ولا يطلب من الدولة الإسرائيلية المحتلة؟ نحن مستعدون للبحث في موضوع نزع السلاح بشرط أن ينتهي الاحتلال الإسرائيلي. But you have, the Israelis say you're firing them indiscriminately at Israeli civilians. That's what you're using those weapons for. When they're not firing at you, you're firing at them. That's how this الذي began. بدأ العدوان هي إسرائيل، وإسرائيل هي التي تقتل المدنيين. شرحت لك بالتفصيل ماذا تفعل إسرائيل في الضفة في غزة في قتل المدنيين. There was a stability though. There was a stability. There was a peace. There was a period recently when there were no rockets. يا سيدي، أنتم للأسف الولايات المتحدة الأمريكية ومعظم الدول الغربية والإعلام الغربي للأسف يتبنى الرواية الإسرائيلية. أحداث حصلت في 12/6 في قبل شهر ونصف، حصلت أحداث في الضفة الغربية. Are you winning this war? صمودنا، مجرد صمودنا هو انتصار. أن نقتل جنودهم وهم يقتلون المدنيين هذا انتصار للقضية الفلسطينية وانتصار لحماس. How are you having a victory for your resistance for the cause when so many Palestinians are dying? How is that a victory? Your rockets aren't striking the Israeli cities. You've killed a handful of Israeli soldiers. How are you winning? How is this a strategic victory? اقتنع شعبنا اليوم أنه لا سبيل للتخلص من الاحتلال وإقامة دولته إلا المقاومة، كما فعلت كل شعوب العالم، كما فعل الشعب الأمريكي عندما تخلص من الاحتلال البريطاني، كما فعل الشعب الفرنسي عندما تخلص من الاحتلال النازي. President Obama asked you to be more responsible, to not fire rockets from civilian neighborhoods. What concessions are you willing to make to get this blockade lifted? نحن مستعدون لكل الخطوات الإيجابية وقد فعلناها، وأنا أقول لك إنه ليتوقف العدوان. Get rid of the tunnels, stop firing rockets. أنا أقول لك ليتوقف العدوان ولينهى الحصار عن غزة
وحماس والمقاومة في غزة لن تطلق الصواريخ على أحد. نحن ندافع عن أنفسنا. نقطة أول السطر. You will stop the rockets. إذا عندما يتوقف العدوان الإسرائيلي سنتوقف عن الرد عليه. So let's define what is the aggression that has to stop. Let's be very precise and clear. على إسرائيل أن توقف كل أشكال العدوان، الصواريخ، الطائرات، العدوان البري، العدوان الجوي، العدوان البحري. إسرائيل عليها أن توقف عدوانها عن غزة وأن تفتح المعابر وأن ترفع الحصار، ولكن القضية الأكبر بعد ذلك أن ينتهي الاحتلال وأن ينتهي الاستيطان، لأنه جذر المشكلة الحقيقية.